شو تريد؟ انا اتزوج زوجوني حتى اروح. تتزوج؟ ايه. يا تتزوج؟ تحت. كعكع خطبوها خطيه شلون؟ لا. انخطبت؟ لا، سوي عليها ها وتعال رجلي. حسون غير انخطبت البنية شلون؟ استنى حسومي سوي عليها. حسون اخر المسدس الشيطان ويسويها ترى. لا. واخرها حسون. لا حسون البنية خطبت ما يصير شلون خطيه؟ جيبها شاشة الله. مو اقول لك البنية خطبت خطيه. لا ماشية ها جيبي يلا. لا شلون حسون؟ يلا. البنية خطبت. يلا. ها اموت الحال. لا لا حسون عليك الله. لا لا حسون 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 خلاص خلاص. شو تريد حسون؟ تحكي اتزوجها. الكعكة خطبتي شلون حسون؟ لا لا خطبة اعطيك اعطيك خطبة كعكة خطبة. جيبها جيبها احمد روحي. لا تموت روحك وشو منشل عليه ليش؟ اموت وتحكي. يلا حسون وسارة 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 خطوة كعكة خطوة اللي سارة. اموت. لا حسون حسون حبيبي حسون حسون بس اريد اقول لك شيء حسون بس باع بس باع عليه بس باع بس اوقف. كعكة من غوليلة وش بيهم جيبها جيبها بس اريد اشوفك شيء. شوف الشجر ما بيه باع المسدس هذا الشجر شوف. جيبه ما اعطيك اياه. جيبه جيبه طقك. طيب جيبه ما اجيبه جيبه ما اجيبه جيبه ما اجيبه جيبه ما اجيبه جيبه اخر بوديك ايدي جيبه ما اجيبه. جيبه حسون حبيبي يا اخويا مو هسه راحت للسوق يومها. جيبي كاكا راحت ويومها اقول لك. اموت. لا حسون راح. حسون ما حسون اذا ضربت روحك بعد ما احكي وياك. بصير اجيبها. اذا تموت بعد ما احكي وياك. بصير اجيبها. حسون بس اسمعني تفتهمني ولا لا؟ اذا تضرب روحك طلقه وتموت بعد ما احكي وياك. ازعلك. حسون انت اخوي لو مو اخوي؟ يا خاطري لا حسون حسون مات. ما مات. حسون حسون حسوني ها. يبا.